دمرتوا البلد، صاركم 16 سنة تاكلون بحقنا. اطلعوا كافي، ما نريدكم يا اخي، ما نريدكم، بشر ما يريدك اطلع. الداخلية وياكم، الدفاع وياكم، كلها ترمي علينا، ليش؟